رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزين عرشه ومداد كلمته. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم اغفر لحينا، اللهم اغفر لحينا، اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييت منا فأحيي على الإسلام، اللهم من أحييت منا فأحيي على الإسلام، ومن توفيت منا فتوفى على الإيمان، توفى على الإيمان. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الجهاد والمجاهدين، اللهم انصر المجاهدين في كل مكان. اذهب الباس رب الناس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما. اللهم أسألك إيمانا كاملا، اللهم أسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا، ويقينا صادقا، ورزقا حلالا طيبا، ورزقا حلالا طيبا، ورزقا واسعا، وقلبا خاشيا، وقلبا خاشيا، ولسانا ذكيا، وتوبة قبل الموت، وتوبة قبل الموت، وراحة عند الموت، وراحة عند الموت، والنجاة من النار، والنجاة من النار. يا عزيز يا غفار يا رب العالمين، يا رب العالمين، يا أحكم الحاكمين. اللهم أنت الغني ونحن الضعفاء، اللهم الغني. يا ربنا يا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب القبر، وقنا عذاب العشر، وقنا عذاب الصقر، وقنا عذاب القرز، وقنا عذاب المرز، وقنا عذاب الميزان. صلى الله